اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها مغادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، وارفع درجاتنا، وتقبل صلاتنا، وتقبل صيامنا، واغفر خطايانا، ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتي، وعزائم مغفرتي، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، يا حنان يا منان يا ديان. اللهم اجعلنا ووالدينا من عتقاء شهر رمضان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فوق الأرض، اللهم ارحمنا تحت الأرض، اللهم استرنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. يا الله قولك الحق، ادعوني استجب لكم، ها نحن بين يديك نتوسل إليك يا الله، أن تغفر لنا ذنوبنا، وتكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا ربي إنك سميع قجيع، قريب مجيب الدعوات، يا ستار استرنا، يا رحمن ارحمنا، يا حافظ احفظنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله.
آله وصحبه وسلم.